ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض اجنحة الدجاج المشوية في الفرن بالشكل الجميل الرائع اللي انتوا شايفينه ده. بخطوات سهلة وبسيطة جدا جدا هنعمل الطبق الرائع اللي انتوا شايفينه. خليكم ان شاء الله كده معايا في الفيديو، ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هعمل معاكم اجنحه الدجاج المشويه في الفرن. طبعا ده كيلو من الدجاج مغسول وزي الفل زي ما انتوا شايفين كده. هنبدا مع بعض كده نجيب البورده بتاعتنا ونشوف بقى ايه هنبدا الايه، نظبط الجناحات بتاعتنا. ماشي، هنشيل الجزء اللي انا بشاور لكم عليه ده لان ملهوش اي لازمه خالص في الفراخ عامه. هنشيله كده بالمقص كده. ماشي. وهنكون طبعا مولعين الفرن على درجة حرارة 140 علشان طبعا يبقى سخن. اول ما نجهز معانا الجناحات بتاعتنا بالخلطة الجبارة اللي هنعملها تتحط على طول، مش هتاخد معاكي نص ساعة بالظبط. صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ما تنسيش تحطي اللايك وتعملي سبسكرايب للقناة. ده طبعا زي ما قلت لكم ده كيلو من الجناحات. قطعناه كده اهو زي ما انتوا شايفين. هنبدأ بقى نجيب الصينية بتاعتنا. الصينية بتاعتنا هنكون مقطعين فيها بصل حلقات، يعني زي أرضية كده للايه، للجناحات بتاعتنا. خلاص. ومع الصوص بقى بتاعنا هتلاقي البصل ده كده هيكرمل كده وهيعمل طعم جميل قوي في الشوي مع الايه، مع شوي الجناحات يعني. خلاص. حطينا الجناحات بتاعتنا، هنعمل الخلطة الجبارة. خلطة سهلة وبسيطة جدا. معانا هنا معلقتين كبار من الكاتشب. عندك بقى كاتشب عادي ماشي، عايزة تخليها سبايسي فهتعملي كاتشب حراق. تمام. هنحط كمان صويا صوص. تحطي منه معلقتين كبار برضو. خلاص يا حبايبي. هناخد برضو من الزيت، اي زيت عندك. هناخد يعني حوالي نص كوباية كده من الزيت. والبهارات بقى بتاعتي ملح، فلفل اسود، بابريكيا، بهارات فراخ، واللي هي السبع بهارات. تمام. هنخلطهم بقى كده مع بعض. ولو عايزين برضو تبقى الخلطة دي سبايسي بتحط لها معلقة شطة. بس انا عاملاها عادية، مش عاملاها سبايسي. آه، بعد بقى ما ضربنا الخلطة في بعض كده كويس جدا. هنبدأ بقى اللي احنا نجيب الجناحات بتاعتنا. ماشي. الاول يعني ايه، هتدهنيها كده الجناحات. عايزة اقولك ان الخلطة ريحتها جميلة جدا. وكمان الخلطة دي ممكن تعمليها لو فراخ، يعني لو فراخ عادية اللي هي الجناحات الفخاد او الصدور او كلام من ده. تعمليها مشوية برضو في الفرن. الخلطة برضو دي ما شاء الله جميلة جدا جدا وهتعجبكم بأمر الله. خلاص. بعد ما دهنتها كده هبدأ انزل بالخلطة بتاعتي على كل الايه الجناحات كده اهو كده زي ما انتوا شايفين. تمام. وبايدينا بقى كده نور ايه، يعني ايه ندعك كده الجناحات كده بالخلطة من الجهتين يعني. زي ما انتوا شايفيني كده بعمل علشان الجناحات كلها يعني ايه تتجانس بالخلطة الجبارة دي. عايزة اقول لكم والله العظيم كان ريحتها رهيبة والطعم ما شاء الله حكاية. خلاص. بعد بقى ما عملنا كده
الخطوة دي زي ما قلت لكم انا مولعه الفرن على درجة حرارة 140. هدخلها بقى الفرن، هتقعد بالظبط نص ساعة، وبعد ما تستوي معاكي هتفتحي ايه الشواية بتاعتك، ايه تاخد كده اللون الذهبي العظيم اللي انت هتشوفيه في الاخر ده. خلاص، خليكم بقى كده ان شاء الله مكملين معايا لنهاية الفيديو علشان تشوفوا الجناحات العظمة اللي احنا بنعملها النهاردة. حطي بقى اللايك وصلي على سيدنا محمد عليه. بصوا بقى حبايبي، ما شاء الله، شايفين الأجنحة وشكلها وجمالها؟ عظمة على عظمة يعني. بصوا الطبق كده بيتحدث عن نفسه. وعملت كمان رز بالخلطة كده، زي الرز البسمتي، بس رز عادي يعني، اللي هو زي خلطة الكبسة. تمام. الرز ده انا ايه بحب ناكله كده ايه مع الجناحات دي، بيبقى طعمها حلو جدا. بصوا الشكل ولا الجمال يا جماعة، حاجة كده شغل فاخر من الاخر ما شاء الله. جربوها هتعجبكم جدا جدا، والطبق شكله حكاية. يا رب كده ان شاء الله اكون دايما عند حسن ظنكم. زي ما قلت لكم نص ساعة في الفرن، وبتفتحي بعد كده عليها الشواية بتاخد اللون الذهبي الجميل ده. سهلة وبسيطة وما بتاخدش معاكي وقت خالص خالص. وكمان هتعجب اولادك جدا. حطي بقى اللايك واعملي سبسكرايب للقناة، واشوفكم على خير بإذن الله في فيديو جديد.